كتعانيو من السخفه وكتحسوا براسكم بالعيا، يعني هذا راه خصكم شوية ديال الفيتامينات، شوية ديال المقويات، راه خصكم تباليو بريوسكم شوية. فالبنات ديروا معايا هاد الوصفة هذه راها رائعة جدا. شوفوا الكمية ديال 50 درهم شحال خرجت ليا البنات. يلاه معايا تشوفوا المقادير. اول حاجة غادي نحتاجو 15 درهم ديال اللوز، من بعد ما شديته ونقيته وغسلته ومن بعد حمرته واحد شوية. البنات راه هاد الوصفة خطيرة. وكذلك الجوز حتى هو غادي ندير ليه نفس الطريقة، من بعد ما غادي نغسلو من الماء حيت كيكون فيهم، يعني غادي كيكون فيهم الاوساخ، غادي نغسلو مزيان بالماء ومن بعد غادي نصفيه ونشفو مزيان، عاد غادي نحمروه البنات كيما شفتوا. هانتوما شوفوا هذا 20 درهم ديال الكركاع، 20 درهم البنات. وهنايا 15 درهم ديال الكاوكاو الفوس او الفوس السوداني من عند الزريعه. البنات رائع جدا هاد الوصفة. درت معاها تقريبا جوج ديال البيموات ديال هاد مومو ولا ما عرفتش شنو سميتو. المهم ديروا اي بيمو باش يقدر يحلي لكم هاد الوصفة هادي. ومن بعد ما ديروهم ال hachoir وتطحن كلشي، ديروا واحد الفانيه، راه خطيرة هاد الوصفة. سلامه. حق البنات الطريقة غادي ناخذوا جوج المعالق ونديروهم مع كاس ديال الحليب. بالصحة والراحة.